يا ابن بلدي اللي حلمت بالتغيير، القوة الحقيقية هنا في الضمير. أنا عارف إنها صعبة وتحير، عشان اللي خانك شبهك له نفس ملامحك، بس لازم تعرف إن القرابة الحقيقية مش دم ونسب، إنما قرابة قيم وأخلاق وتضحيات ومشاركة في نفس المصير. ولو سألوك رد وقول: أنسجوا من عبرات شعري رداء يحميني من برد بلادي الحسناء، غير مبال برعشة الجسد ولا بالتهاب العينين، فلقد فقدت أجمل عينين وكأنما هويت من السماء. لن أنسى ذلك المساء، حبيبتي كانت في البداية أهم الأشياء. مجنون من ينكر دورة الأيام، متسامح أنا أعشق عدالة الانتقام. أحمل السيف وأنات الضعفاء، ألعن الخوف وبذور الشقاق. الأنبياء من الشرق وفي الشرق أيضا طغاة، موسى وفرعون شربوا من نفس النهر، ولكن السر أن تحفظ في صدرك أطهر الأسماء، أن تبقي في قلبك أنقى الأشياء. تصبحوا على طهر ونقاء وعدل وحرية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.